وشفنا première mi-temps كارثه، شفنا première mi-temps كارثه. الماتش مازالو يلعب، راهي دقيقة 87 وقريب يخلص الماتش. كارثة première mi-temps. شفنا باللي محرز ما كان والو، شفنا باللي بن طالب هلكها كعررها. الماتش تاع اليوم ماتش يعني ماتش تاع حومه، ماتش ما يعني مش حاجه، ما مستوى متدني. يعني تدخل هيك بال niveau هذا، تدخل première mi-temps هذا تاع première mi-temps مع الارجنتين، راح تشد قفة تاع عبيد. حنا شفنا deuxième mi-temps كي دخل حاج موسى، دخلوا المصاغر خويا، دخل حاج موسى وبولبينه وقويري، شفنا l'attaque كيفاش تحركت. يعني كارثة هذا اللقاء تاع، خصوصا في الشوط الاول. شفنا محرز بلي ما يقدرش يلعب coupe du monde، محرز ما يقدرش. عوار حنا نشوفو فيه عوار. زروقي اليوم شوية تحرك مليح، مد deux passes décisives مليح. شكون محرز؟ ما محرز هو كي كان يلعب première mi-temps l'attaque ميتة خلاص، جيهتو ما كاش. عمورة سامحنا خويا، عمورة دخل بولبينه خويا. l'attaque هاي l'attaque تاعنا titulaire، l'attaque هادي هي l'attaque titulaire اللي قاعدة تلعب، هادي l'attaque titulaire اللي normalement نلعبو بيها. عندك بولبينه، قويري، حاج موسى. ما تدخليش بمحرز، تدخل بمحرز والله ما دير حاجه. محرز ما يقدرش يلعب كاس العالم، ما يقدرش يلعب في niveau عالي. محرز غابت له يا خويا مع بوليفيا، غابت له محرز مع بوليفيا، غابت له، ما قدر يدير والو. mais c'est pas la peine، يعني ماهيش بيتكوفيتش اخويا. وشفتي دوك، ما شفتي في ماتش راهم première mi-temps، شفتي الماتش تاع بوليفيا première mi-temps يا ولدي، فكناها. او تدخل هكا مع الارجنتين، اقسم بالله ناخذ 3 في 5 دقائق. ديرنا كيما درنا حنا البوليفيا، دوك دخلوا المصاغه ماركاو 3 في 5 دقائق. محرز mi-temps كامل، première mi-temps ما دار والو، ميت. عمورة ميت يا صحيبي. مش هيك تلعب، مش ب les joueurs هادو تلعب بهم في ال niveau العالي، مش les joueurs هادو تلعب بهم coupe du monde contre l'Argentine و contre l'Autriche. هيك الاردن انا نخاف منها بال niveau تاع première mi-temps، الاردن نخاف منها. دي انا هضرنا هكا ليه ليه بعجاله، هضرنا هكا واش شفنا في الماتش هذا، النظرة الاولية واش شفنا.